اهلا بيكم متابعينا الاعزاء وكل عشاق مسلسل اشرح ايها البحر الاسود. النهارده يا جماعه المخرج طلع على القناه وكان بيعتذر رسمي لمتابعين المسلسل بسبب تاجيل الحلقه 46، وقال ان شاء الله ان الحلقه تنزل بكره في ميعادها يوم الاربعاء القادم الموافق 3 ابريل 2019 الساعة الواحدة بعد منتصف الليل. طبعا يا جماعة المخرج كان خايف بسبب تأجيل المسلسل، إن المتابعين يملوا أو يزهقوا من المسلسل أو يفقد مصداقيته عند المتابعين. عشان كده المخرج طلع وقال الاعتذار دوت على قناة رسمية عشان الناس تبتدي تتابع المسلسل تاني، لأن هو كان متخوف إن الناس ما تتابعش المسلسل أو ناس كتير تمل من متابعة المسلسل بسبب تأجيل الحلقة. وده بيحصل كتير في مسلسلات تركي وبيكون سبب من أسباب نهاية المسلسل. فطبعا يا جماعة الخبر السيء هنا اللي عندنا النهاردة إن المسلسل لو تراجعت مشاهدته غالبا مش هيكون ليه جزء تاني. وشكرا لكم جميعا متابعينا الأعزاء وكل عشاق مسلسل إشراحية البحر الأسود. إن شاء الله يا جماعة جميع أخبار المسلسل هتكون عندنا على القناة. لو حبيت تعرف أي حاجة اكتبها لنا في التعليق وإن شاء الله هنرد عليك. وشكرا لكم جميعا متابعينا الأعزاء.